ديال جماهير نادي مكناسيه اللي ساندتنا اليوم بقوه، كنا كنتسناو فيها من شحال هذه، والحمد لله الدراري كلشي اليوم كانوا رجال صراحه، برافو عليهم. 3 points اللي خدينا اليوم غتخلينا اننا نزيدوا نقلبوا على مزيد من النقاط ان شاء الله باش نتسلقوا المراتب الاماميه. ومرة اخرى كنهديو 3 points للجماهير المكناسيه عامه. حنا عندنا كاع الفراقي بحال بحال صراحه، كنوجدوا ب match par match. مباراه حسنيه اكادير حتى هي ان شاء الله غادي نوجدوا لها ان شاء الله، كما وجدنا المباراة ديال الوداد حتى هي ان شاء الله غادي نوجدوا لها باش نحاولوا ان شاء الله ناخذوا 3 points ديالنا باش ان شاء الله نزيدوا نخدموا ان شاء الله في باقي المباريات. السيمانة كاملة وحنا كنوجدوا لهذا الماتش. كنا في l'entraînement concentrés 100%، والحافز اللي زاد عاوننا اليوم هو الجماهير ديال النادي المكناسي اللي عاونتنا اليوم صراحه، خلات الدراري كاملين ان شاء الله في مباراة انهم يكونوا في نهارهم، وكيزيدهم واحد الحافز اللي كيخليهم بواحد الروح قتالية تكون عالية، اللي خلاتنا اليوم نكونوا point fort ديالنا هي ديك الروح القتالية اللي خدينا بها. ان شاء الله حنايا كنا طامحين باش ناخذوا 3 points باش ان شاء الله نعاودوا ان شاء الله نمشيو لاكادير وناخذوا حتى هي فيها 3 points باش تسهل علينا البطولة ونتموا غادي ان شاء الله، لان الانتصارات هما اللي كيخليو الفريق يكون في مرتاح.